مرحبا بكم مع حكيمة في العاصمة. راني حنحضر معكم طعام بالخضرة مرقة حمراء، وراني حنحضر باللحم البقري. انا هنا عندي هاد زوج مرصوات وخمس مغارف تاع زيت، نحطوهم يتقلاو غير على نار هادية. انا حين نزيدو هذيك الحبة كبيرة تاع البصل يتقلاو، ونزيدو هذيك الطوماطيش قطعتها حبات يعني صغير، ماشي طوماطيش هذوك الكبارات اللي كيما تعرفوهم، ديما الطوماطيش الصغيرات فيها بنه كبيرة. انا زدت اللوبيا قبايل، نقول لكم تزيد تبنن لنا في الطعام. والحميصه راني حنحضر بالزروديه والقرعه واللب والكرافس، ونديروا لها شوية تاع الخرشف. حنا راح نحضروا هاد الطعام باللفت والزروديه والقرعه والكرافس، وراني حندير الخرشف، ونقول لكم الخرشف تزيد تعطي بنه في الطعام. حنا راح نستعملوا ثلاثة العكري وراس الحانوت وفلفل الكحل. لكم راني حندير هاد الحبة تاع الحار، هذا حار بزاف. حنا رانا قلينا على الطبق تاعنا كيما راكم تشوفوا، بسم الله، وراني رايحة ندير تفريقه على مرة.